Bonjour, في la 8e séance ديالنا de notre formation Word. آخر حاجة درنا هي l'onglet insertion ودرنا le groupement illustration. دابا غنمشيو للgroupement lien. groupement lien فيه 3 parties. أهم حاجة عندنا هي lien hypertexte. lien hypertexte كنديرو إلا بغينا في الرابور ديالنا نديرو واحد لو لين اللي غيدي لواحد الباج ويب ولا يدي لواحد l'emplacement précise. Alors غنوريكم كيفاش غنديروا له. tu cliques في لو لين hypertexte كيخرج لك كتكتب لك هنا fichier او page web existant، يعني هذه الحالين دابا الا غنديروا منها كتكليكي كتكتب لادريس ميل كيما لادريس ديالك لادريس ديال الويب ولا لادريس ديال لاباج. انا عندي هنا ديجا شي ادريس غير مكتوبه هكاك ماشي جوست غير ادريس ما كديش لشي بلاصه. هنا ملي كتكون لو لين كيدي شي بلاصه غتعطينا لا ما باش نمشيو ليه. هكذا كنديروا هكذا كنكتبوا لو لين hypertexte اللي غيدي شي باج. سي سامبل. غنكملوا غندوزو لون تيت اي بيي دو باج. لون تيت اي بيي دو باج اول حاجه كتبرك في الكوموند اون تيت. اون فوا كتبرك فيها كتعطينا دي موديل اشوازيغ، يعني كتختار نتا الموديل اللي بغيتي منهم. غتهبط الكيرسور وغتشوف الموديل اللي بغيتي. هما كتيليشارجاو vous avez le choix تختار اللي بغيتي selon ton rapport ولا ton exposé. انا غنختار عادي غنرجع بكم باش تشوفوهم كاملين. هما par exemple غنختار انا هذا. alors tapez le titre de document. غنستعمل معكم le clavier visuel. alors le titre غنسميه informatique. je sélectionne وغنسميه informatique. هاي ديجا كتبت. اني غنسيليكسيونيها حتى هي غنكتب لاني 2020 غير باش نوريكم الميثودولوجي باش تخدموا. كما قلت لكم عندكم vous avez plusieurs types اللي غتختاروا منهم وغتشوفوا اللي بغيتو. هذا بالنسبه لون تيت دو لا باج. غنسدو هاد كلافي فيزيول غنسدو هاد لون تيت. غنمشيو لحاجه اخرى غنختاروا لو بيي دو لا باج. كما كتشوفوا الدوكيمون كامل كيخرج فيه هاد لو ميم اون تيت. انا ديجا غنوريك نصغر الزوم باش يبانوا لكم. vous avez vu هما كيطلع في كاع الوريقات. الوغ غادي نرجع الزوم هاديه وغادي نمشيو مازال بيي دو باج. غنمشيو انسيرسيون ونديرو بيي دو باج. بيي دو باج غتختاروا اللي بغيتو. هما كما عطاونا لون تيت دي موديل كيعطيونا حتى في البيي دو باج دي موديل. البيي دو باج يعني التحت ديال الورقه ولون تيت هو راس الورقه. vous avez le choix غتشوف الدوكيمون كامله وتختار شنو بغيتي. كتعزل شنو بغيتي. انا غنختار مثلا هذا فيه نيت لاباج فيه لاباج وفيه لو تكست غندير فيه بروف. غنطابيها نيت معاكم كلافي فيزوال بروف. الوغ ها هي مكتوبه كنكليكي في الخارج منه صافي اوتوماتيكمون بلا ما ندير فيرمي اللي كتخرج ليا الفوق. نقدر ندير غير دوبل كليك في لا فوي وكتخرج ليا لون تيت مقاده ولا البي دو باج مقاده. غنقص الزوم عاود باش تشوفوهم. الوغ ندوزو الوغ هما لي زون تيت وهما لي بي دو باج مكتوبين. هما ديجا تيعطونا كلا ديزاكتيفي اللون ديالهم باهت ولكن راهما كيمشيو في كاع لي الوريقات كاملين. الوغ هنا pour لون تيت اي لو بيي دو باج كاينه نيت عندنا نيميروطاسيون دو باج حتى هي كتقدر تختار نيميروطاسيون. عطينا هنا اون هو دو باج. واش بغيتي نيميروطاسيون تكون في الاول ديال الورقه في راس الورقه. كاين اللي كيبغي يحطها في راس الورقه. عندنا با دو باج في التحت ديال الورقه بحال لي موديل هنا اللي عطينا. نتوما غتهبطوا وشوفوا
موديل اللي بغيتو. الوغ عندنا مارج دو باج. واش بغيتي في لا مارج يعني في الجوانب، جانب الدغوات والجانب الكوش. هنا دايرينها سو فورم دو فليش، هنا دو سيركل، هنا سيركل دغوات وهنا سيركل غوش، هنا فليش غوش وهنا فليش دغوات. نتوما كتختاروا vous avez le choix اللي بغيتوها كتختاروها. الوغ هادشي بالنسبه لو بيي و لونتيت دو لا باج. عاوتاني كما قلنا هنا في لونتيت و لو بيي دو باج عندنا لو غروبمون تكست غنهبطو نخدمو فيه نيت. غنهبطكم لا فان د لا فوي ونرجعها الزوم ديالها. الوغ كيفاش زون دو تكست؟ زون دو تكست هي انسيري اون زون دو تكست. مثلا زون دو تكست محتاج انك تشرح شي شرح ديال شي كلمه باغ اكزومبل، كتعطيك واحد الزون دو تكست تخدم بها. مثلا انا غنحط هذه وكتبان لك هنا طابي اون سيتاسيون بريز دون لو دوكيومون او لا سانتيز دان باساج. واحد الباساج وانتم تقدروا تهزوها. انتبه معايا فاش كيبان لكم هاد الفلاش فيه زائد بالنوار 4 فلاش نوار، راه كتقدر تحركها وتنزلها في البلاصه اللي بغيتيها. وكنخدموا بنفس لي زوتي اللي خدمنا فيهم ليماج ولا فورم ديال ولا فورم. وطابي الكتابه ديالك اللي بغيتي تبدل كيف ما بغيتي وتكتب داكشي اللي بغيتي. انا غير كنوريكم دابا جو كليك وصافي كتعمرها بداكشي اللي بغيتي. هذا غير اكزومبل، اما من احسن تستعملهم في اللي كاينين نيت في لانسيرسيون هاد لي فورم هادو وتختار اللي بغيتي. الوغ غنكملوا. عندنا كويك باغ. كويك باغ عندنا بروبريتي دو دوكيمون. تقدر تزيد لادريس ديال السوسيتي، تقدر تزيد لوتور. هذا في الكتاب في الرابور ديالك اولا في الدوكيمون ديالك تقدر تزيد اي حاجه. مثلا هنا كتختار لومبلاسمون. اول حاجه كنختاروا لومبلاسمون، غتمشي لكويك باغ propriété de document. par exemple غنختار date de publication. ها هي كتخرج عندي في لا دات ديال داك النهار. très bien. غنمشيو هنايا عندنا propriété de document. عاوتاني نبدلو شي حاجه اخرى نحطوها تحت في لومبلاسمون كما قلت لكم اللي بغيتي. وغتختار par exemple وكتكتب لك لو نون ديال اللي كان في البيسي ولا البروبريتير نيت. بون بحال هكذا كيف ما كتشوفوا ها هما تزادوا. دائما كتبقى طلع عندك هنا كتكون باينه كيف ما قلت لكم حتى لا دات. هذا هي لي كويك باغ. très bien. غنرجعوا لترين. لترين غنحطوا الكيرسور ديالنا، نرجعوا الدوكيمون ديالنا ونحطوا الكيرسور فين بغينا. لترين هي اول لتر كاينه في لو دوكيمون. حنا عندنا اوكا حيت ما دايرين حتى شي لترين. دون لو تكست دون لا مارج عندنا دي موديل غنختاروا اوبسيون دو لترين. شوفوا هنا كيعطيكم الموديل اوكا يعني راهي بحال الكتابه عندنا عاديه. دون لو تكست كتكون هي الكبيره بحال كنلقاوها في لي جورنو. دون لا مارش كتكون الكتابه مائله وهي بوحديتها اللي كبيره. الوغ ندير معكم الاختيار الاول ونعاودو الاختيار الثاني. الوغ غنديرو دون لو تكست. اوكي تنسيليكسيونيوها وغنمشيو لترين وغنديرو اوبسيون دو لترين وتختار دير لو شوا ديالك صايب لك. ها هي جات كبيره مع لا مارش. تقدر حتى انا عندي اكريت عندي النص صغير داكشي ها هو لاش تي تي بي جات تحت منها حيت عندي الفقره صغيره. غنمشيو شوفوا هنا عقلوا على لاش تي تي بي جات تحت منها. غنسيليكسيونيوها عاود وغنمشيو لترين باردون نمشيو لترين وغنرجعوا اوبسيون دو لترين وغندير هاد الموديل الثاني دون لا مارج. ها هي غتخرج كامله عليهم. انا حيت ديجا دايره البوردور داكشي علاش غنحرككم هنا. من بعد غنشرح لكم هاد لي مارج راه جايه لي سيونس ديالهم وغنشرحوا كيفاش تدخل في لا مارش. الوغ بحال هاد الموديل الاولاني كان احسن غادي نرجعو بحال هكا. ها هي كتسمى لا ليترين كنسميوها بليترين. الوغ كنظن انها سهله ماشي صعيبه. اي باراغراف نعاودوها حتى مع لو جي كتسيليكسيونيوها كتمشي للترين كتختار اوكي بلا ما تمشي داك البوات دو ديالوغ غير منها نيت كيف ما كتشوفوا. انا غنديرها باراغراف اخرى بوحديتها باش غنعاود نشرح لكم. ها هي غنبرك فيها نسيليكسيوني لا بروميير لتر وغنمشي للترين
وغنسيليكسيونيها، ها هي كترجع كبيره. وكاينين كيف ما قلت لكم في البواط دو ديالوغ راه عندنا لا بغيتي تصغرها ولا تكبرها في لي زوبسيون دو ليترين كاتبين لنا الهوتور، راه عندك واش بغيتي تصغرها ولا تزيد لها في الهوتور ديالها. الوغ اوكي هيا صغرتها شويه. وزافي لو شوا كيف ما كتشوفوا في الدوكيمون. هاد الدوكيمون غنحتفظ به كامل وغنحطو من بعد في صندوق الوصف باش اللي بغاه ينقل منه سي با ان بروبليم نحطو لكم. الوغ قالت لينا الوورد دارت. الوورد دارت هي اشكال وانواع. غنختار واحد الوورد دارت يا اما تكتب باغ اكزومبل. غناخد انا هاد غندير واحد لاني جديده باش نشرح لكم بها. باغ اكزومبل انا بغيت هاد هنا بغيتها نكتبها بالوورد ارت، غنسيليكسيونيها وغنمشي للوورد ارت، غنختار الموديل اللي بغيت. باغ اكزومبل نختار هاد البلو هذا فيل هذا اللي سيليكسيونيت. وكتقدر تبدل يا اما تكبر يا اما تصغر. اكبر طاي هو 36، ديرها غرا ديرها ايطاليك. وزافي لو شوا تبدل التيب ديكريتور حتى هو تقدر تبدلو من هنايا من على حسب هادو اللي عاطينكم، وتهبط بالكارسور تتلقى داكشي اللي بغيتي. vous avez le choix. الوغ انا نخليه نيتب تايم نيو رومان اللي عندنا اصلا في التكست. تو مي اوكي ديجا كيتصايب لك. ملي كيتصايب راه كتخدم عليه اصلا بحالو فحال ليماج ولا لا فورم. هادو كاملين اللي تيكونوا هكذا في هاد الشكل هذا راه هما دي فوتو كيتسموا دي زيماج، تيكونوا دي زيماج كتلعب عليهم كما بغيتي. هاد الوورد ارت انا اختاريت غير هاد التيب نوريكم موديفي. هنا رجعوا هنا قلت لكم اي حاجه تنسيليكسيونوها كتحل لنا واحد لوتي. ها هي لوتي دو وورد ارت. عندك لو شوا لا ما عجبنيش مثلا هذا وغنرجع الصفر. ها هو ترجع لي الصفر، ما عجبنيش الصفر مثلا بغيت ندير هاد لوغونز. وزافي لو شوا تبدل كما بغيتي خطأتي في لو تكست بغيتي تبدل لو تكست. بغيت نمسح انا مثلا هاد لو طرافاي غنمسحها ونخلي. ها هي مشات لو طرافاي اسباسمون ديال الحروف واش بغيتيه رابروشي تري رابروشي اسباسي نورمال انت على حسب اللي بغيتي. انا غنخليه نورمال حيت اي حاجه كيعطيوها لنا هما نحتفظوا بها من الاحسن باش ما نبقاوش نخربقوا. الوغ هنا قلت لك الوردات تاع اللي بغيتي هادي ولا هادي ولا اللي بغيتي. وزافي لو شوا غنرجعوا ناخذوا هادي باينه. الوغ نرجعوا تتسيليكسيونيها باش نكملوا. الوغ عندكم لو ريبليساج دو لا فورم. تقدر تبدل لا كولور مثلا نديروه في هذا الليموني هذا، نقدروا نديروه في لو روج. فوزافي لو شوا تختار اللون اللي بغيتي. اي حاجه قابله للتغيير على حساب داكشي اللي بغيتي. اي حاجه كتقدر نخليوها بيرسوناليزي على حساب داكشي اللي بغينا. حتى هنايا كاينه هاد التكستور. هاد التكستور انا كتعجبني. كاينين شي حاجه ديفيرون على لي زوطخ تقدر انت تصايب الدوكيمون ديالك احسن من الاخرين. مثلا انا نختار هاد الغوز هذا. ماشي كلشي كيخدم بهاد لا تكستور هادي، ماشي بحال لي كولور العاديين تيكون الدوكيمون ديالك ديستانغي على لي زوطخ. عاوتاني عندك حتى الكونتور دو لا فورم واش بغيتي ليه شي كولور باينه ديال ليكريتور. شفتيها راه البلو. غتزيد حتى لابيسور كتكبرو، بغيتي غليظ بغيتيه رقيق بغيتيه متوسط على حساب. انا غنديرو بالصفر باش يبان لكم نيت. فهمتوا؟ ها هما l'épaisseur. vous avez le choix de faire ce que vous voulez. تبدل كيف ما بغيتي. حتى الموتيف حتى هي الشكل مثلا زواقه للداخل واش بغيتيها هكا فيها خطيطات بغيتي فيها ديكارو على حساب شنو بغيتي كتبدل شنو بغيتي. هما كيطرس واخا ما تيبانوش لكم ولكن الا جينا نكبروها مزيان ونديرو الزوم راه غتبان لينا. الوغ هنا موديفي لا فورم. حتى لا فورم بغيتيها تكون هكا مايله ناعسه باديه من كبيره من اليسار صغيره. انا كنختار الاشكال ولاحظوا معايا راه الدوكيمون كيتبدل. وزافي لو شوا باش تلعب بالوردات كيف ما بغيتي. مزيان هاد الوردات كينفع بزاف في الخدمه. كيبين ان الواحد بروفيسيونيل يقدر يبدل الدوكيمون ديالو كيف ما بغا وتيكون ديستانك على لي زوطر. شحال من واحد يعطي الدوكيمون ديالو عادي غير طابي وصافي. اما واحد من تيلف تفاكا تيبان انه خدم على الدوكيمون ديالو.
vous avez le choix تخدم كيما بغيتي. انا بقيت نقادو في قدامكم، غنختاروا هذا الموديل هذا، وعندنا ليفي د لومبر، الظل ديال هاد الوردات كيفاش بغيتوه يكون. فوزافي لو شوا كتختاروا كما قلت لكم دائما الورد كيعطينا لو شوا نختاروا. كتشوف الظل اللي بغيتي، هذا الا بغيتي ديرو، ما بغيتيش فوزافي لو شوا ما ديروش. بحال هكا نخليو هذا جا احسن. الوغ عندنا ليفي 3 دي، حتى هو كتقدر تختار ليكريتور كيفاش بغيتيها خارجه هكذا. فوزافي لو شوا غتدور عليهم كاملين حتى تختار اللي بغيتي واللي تناسب لك الدوكيمون ديالك. اي تو مي طون شوا. باغ اكزومبل انا غنختار هذه. كما قلت لكم عندك الحق تبدل اللون، تبدل لا كولور، تبدل الكتابه، تبدل لا طاي. وهنا غنرجعوا لابياج. هذه دائما هاد لابياج كتلقاوها فيهم كاملين لانهم كتعتبروا دي زيماج. كما قلت لكم كاري رابروشي ديريور لو تيكست، غنديرها اليني سور لو تيكست، كتخدم بها. غنصغرها شويه باش ترجع ليا. هي مقاده مصايبه ناديه. كما قلت لكم فوزافي لو شوا في لابياج دو تيكست، قادوها كما بغيتو. en haut, en bas, au travers, devant le texte ou derrière le texte. شحال واحد يبغي يديرها من اللور ويكتب عليها رابروشي كاري، vous avez le choix. عاوتاني هنا عندنا الروتاسيون، كتبيفوتي فيها بغيتيها على هبطات لتحت حيت كبيره. نهبطو نشوفوها. ها هي كما قلت لكم تلعبوا بالبيفوتاج. انا رجعتها. الوغ عندكم هنا فوزافي لو شوا ديروا اللي بغيتو. عندنا عاوتاني هنايا لا تاي، كنكبروها ولا نصغروها. غاردي نشوفوا معايا في الدوكيمون، راه ملي تنزيد في لاوتور راه كيتزاد في الورقه ديالنا، كتموديفيا اوتوماتيكمون. حتى هنايا هي كتموديفيا اوتوماتيكمون. فوزافي لو شوا كما قلت لكم دائما وورد كيعطينا لو شوا نبدلو كيف ما بغينا. سالينا صافي كليك كتمشي هذيك لوتي، كنكليكيو غير في الورقه خاويه، كتمشي هذيك لوتي وكيرجع لنا الدوكيمون ديالنا عادي. فوزافي كما قلت لكم لو شوا تقادو كيف ما بغيتو، تحطوها في الدوكيمون في الاول في الاخر في القدام، تقدروا ديروها تقدروا ديروها في باج دو غارد. الوغ نرجعوا لونغلي ديالنا، لونغلي انسيرسيون. خدمنا اليوم زون دو تيكست كويك باغ، الوردات اللي خدمنا دابا، خدمنا لا ليترين، بقلنا دات ايغ حتى هي تقدروا تزيدوا اي واحد غير تتحدد لومبلاسمون ديالك. وفوزافي لو شوا. انا نصايبو معكم دابا. نرجعوا لا كوبي ديالنا، مثلا غنحدد لا دات ايغ هنايا، غنمشي دات ايغ انسيرسيون. كتختار الموديل اللي بغيتي كيفاش يتحط، واش بغيتي مكتوبه كامله باينه ولا غير ابريفياسيون. انا غنختار هذه. ها هي كتجي عندي هادو سي سورت دي انسيرسيون كتحط تلقاهم موجودين غير كتانسيريهم كيمشيو نيشان في الدوكيمون ديالك. عندنا اوسي دي زوبجي، كتختار لوبجي اللي بغيتي تحطو حتى هو من هنا كيكون ديجا انسيري في البيسي ديالك، يعني كيتهز من البيسي ديالك. بغيتي تحط مثلا واحد ديابوزيتيف ديال باوربوينت، بغيتي كنتي شرحتي شي حاجه في باوربوينت وبغيتي ترجعها تحطها عندك في الورد، تقدر تهزها من هنا. بغيتي تهز واحد لافوي ديال الاكسل حتى هي تقدر تهزها من هنا، تسيليكسيونيها وتهزها. بغيتي تهز واحد ليماج حتى هي تهزها ودير اوكي. كتسماو دي زوبجي. الوغ هنا غنكونوا سالينا لا سيونس ديال اليوم. ما تنساوش كما كنقول لكم جيم ابوني، ولا عنده دي كيسيونمون بوركوا با حطوهم لي في كومونتير، غنجاوب عليهم سو فورم دي سيونس ولا سو فورم كيسيون ريبونس عاديه. كما قلت لكم ما تنساوش.